السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نسوي شامية قرقيعان. انا حطيت طبعا ها شوفوا ملح ودهن، او عندك اذا تردين زيت كيف زبدة. المهم حطيت دهن 3 خواشق هسه معا، وحطيت شوية ملح، ها ملح يعني تقريبا شوية يعني حسب الكمية. وحطيت هسه هاي الذرة. الذرة طبعا شوفوا هسه هي شوية، هسه تشوفونها انتم شوية، شوفوا بس هسه راح تتقلى. شوفوها بهالشكل، بس انا اغطيها بهذا القبق. ها طبعا القبق يعني معدل، يعني حطيتها هسه من تصير شامية ما طفر علي، ما تشويني. العام سويتها هم نشرت فيديو فطفرت علي، السنة لا. بس هذا القبق يعني زجاجي. اشوف الشامية يعني امتى تستوي. شوفوا هسه دقايق وتظل تستوي الشامية. طبعا شوفوا هسه انا جاي احركها، شوف شلون تفقع، شوف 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 شلون جاي تستوي. طبعا هذا القبق نقذني يعني. طبعا اشتريت جدورة بيهن هذا القباق القزاز الشفافات. هسه شوفوا هيك تظل تحركينها كل ساعة. شوف هسه راح تنترس. شوفوا لا افتح هذا القبق ولا هاي وما نشوي الحمد لله. شوفوا شلون حلو، شوفوا ها شوف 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 ما شاء الله. تظلين تحركين بيها كل ساعة، ايش بس تحركينها شوية هي على النار. انترست ما شاء الله، انترست. بس شغلة بسيطة أحسن من الجدر، جدر كبير وقبق ما تشوفين. هسه هذا بالتاوة سويتها وقبقتها بهذا القبق الشفاف القزاز، نقدني يعني. طلعت هاي الشامية، هذا منظرها شوفوا ما شاء الله. هسه بقى يعني جو بالتاوة به، شوفوا هسه جاي يطلع. شوف شوف ما شاء الله. هاي المرة الثانية يعني ظل شوية بذور بعد يعني جو الشامية المستوية. طلعت هسه المستوية، وهسه هذا شوية. هسه شوفوا شوفوا يعني ما شاء الله بسرعة تقدرين تشوفينها من هذا القبق. إذا عندك قبق في البيت مثل هذا أحسن من هذا يعني القباقة الستيل أو الفافون، فما تقدرين تشوفينها كل ساعة. طبعا هسه طلبوا شامية ثانية من عندي، قالوا سوي لنا أم الشكر. هسه عندنا هاي الذرة وعندنا هذا الشكر يعني تقريبا 3 خواشيق 4، وعندنا الزيت. هسه نخلي الزيت شوية يعني قاشقتين، نخلي الشكر، نخلي الذرة وياها. هسه إن شاء الله نطبقها. طبعا شوفوا هسه هذا هو الشكر والزيت والذرة. هسه طبقناها، يردونها حلوة، قالوا نريد حلوة ومالحة. هسه مالحة سويتها، اي هسه النوبة الحلوة. اي هسه هيجي، هسه دقايق وتستوي. طبعا هسه هاي ام الشكر، شوفوا هاي الشامية ام الشكر، شوفوا بدت هسه تستوي همه، طعمها راح يصير حلو. اي قلت لهم اختياركم يعني. طبعا شوفوا جاي تستوي هسه ام الشكر والذرة او الشامية ام الشكر. هيا شوفوا بعد خلينا نشوف الجهاز هسه حتى يذوقونها ويعطونا رايهم فيها. ما شاء الله النار لازم تنقصينها اول ما تظل يعني تستوي، تبدا تستوي هيك تفتح الذرة، تنصين النار عليها وتظل تحركينها شوي على مود هي كلها تستوي. شوفوا ما شاء الله سراويكم طريقة التقديم ان شاء الله. طبعا وهسه خلصت شاميتنا هاي ام الشكر، شوفوا شلون متلازقة يعني ماكو، شوف شلون مكرملة حلوة صارت. هاي اللي بيها شكر، وهاي الشامية العادية. هاي شوفوا هاي ام الملح، بس هاي ام الشكر مكرملة يعني طلعت كلش حلوة. شوفوا شلون متلازقة. والجهال طبعا جربوها قالوا طيبة ماما كلش حلوة، فألف عافية جربوها وعلقولي واشتركوا على قناتي وألف عافية. طبعا احنا قرقيعان بأهل الجنوب وأهل البصرة مشتهرين بالقرقيعان، يعني قرقيعان يعني نخبص الدنيا خبص ما شاء الله، كلها يعني توزع الناس حلويات. خاصة بالقرقيعان. فجربوها وعلقولي واشتركوا على القناة، وألف عافية.